على بركاته متابعي قناة سيتايكو، كنرحبوا بكم في هذا الابيزود الثاني كونسيرنون الدغوا دي زافير سيمستر 5 اوبسيون دو لا جيستيون. ديجا درنا الفيديو الاول على لو دغوا دي زونتربريز اون ديفيكولتي، وهضرنا على لي بريفونسيون انترن، واخر حاجه هضرنا عليها طبيعه الحال كنا قلنا الا تعقد لاسومبلي جينيرال وما لقاوش واحد لا سوليسيون كيولي ملزم على واحد في هاد الثلاثه، سوا لو كوميسير دو كونت ولا لو شيف دونتربريز ولا l'un des associés باش يانفورمي لو بريزيدون دو تريبينال. وهنا كنكونوا دزنا لا بروسيدور ديال لا بريفونسيون اكسترن اللي هي موضوع هاد الحلقه. الناس اللي مازال ما اشتركوا في قناه سيتيكو ندعوهم الاشتراك باش ان شاء الله يوصلكم اي جديد. اذا على بركه الله لا بريفونسيون اكسترن. Cette prévention s'applique lorsque la continuité de l'exploitation de l'entreprise est compromise. Le président du tribunal convoque le chef de l'entreprise afin que soient envisagées les mesures proposées à redresser la situation. Alors ملي تيتحط داك الاخبار من واحد دوك سواء كوميسير او كونت ولا الشيف دونتربريز ولا شي واحد في لي زاسوسي، هنا رئيس المحكمه تيستدعي رئيس المقاوله، لانه هو اللي معني تيستدعيه على اساس باش يحطوا في الصوره، باش يعطي واحد التقرير مفصل على حسب لا سيتياسيون ديال لونتربريز، سيرتو لا بارتي سوسيال ولا ايكونومي هما اللي كيركزوا عليهم بشكل كبير. الوغ هنا مليون فوا تيعطيه هذا التقرير، يعني طبيعه الحال كيريح مع رئيس المحكمه في الغرفه ديال المشوره باش يحاولوا ما امكن يتلاقاو واحد لا سيتياسيون. مي هنا شنو قلنا؟ ابريسيون لي ديفيكولتي ديال لونتربريز لو بريزيدون دو تريبينال estime s'ils sont surmontable peut désigner soit un mandataire spécial ou un conciliateur. نبقاو غير هنا appréciant les difficultés de l'entreprise. alors واخا داك الشيف دونتربريز جاب واحد التقرير وريح اطابل مع لو بريزيدون ديال التريبينال، مي راه لو بريزيدون ديال التريبينال خصو حتى هو يدير التحريات ديالو، بريسك راه هو البريزيدون ديال التريبينال، يعني عنده بليزيور شوز باش يدير التحريات ديالو، سوا يستعد لو كوميسير دو كونتنيز، سوا يكون عنده مثلا الممثل ديال الاجراء يعني الناس اللي خدامين، ولا لي زاتابليسمون ديال الدوله، ولا حتى شي اكسبير يعني شي خبير باش يعطيه لا بون سيتياسيون اللي هي ريال ديال لونتربريز باش يعرفها. ليسونسيال انه واش نيت يعرف واش نيت واقفين، واش كاينين ديفيكولتي. واهم حاجه في هاد بريفونسيون اكسترن ما خصناش نوصلوا فريمون، خص يكونوا دي ديفيكولتي ولكن ما وصلناش داك النيفو ديال سيساسيون دو بايمون. يو فوا كيدير داك التحقيق وكيتبين ليه بانه راه فريمون هاد لونتربريز عندها دي ديفيكولتي، مي كما قلنا ما وصلتش داك لو نيفو دو سيساسيون دو بايمون، هنا لو بريزيدون عنده استيم، يعني عنده واحد السلطه تقديريه الا بان ليه هذوك المشاكل تقدر تحل، عنده دو شوا، سواء يعين واحد المونداتير سبيسيال اللي قلنا واحد الوكيل خاص، ولا كيعين واحد الكونسيلياتور اللي هو المصالح. نبداو مثلا مع هذا المونداتير سبيسيال، يعني اللي هو كيتسمى الوكيل الخاص. Le président du tribunal peut désigner un mandataire spécial proposé par le chef d'entreprise. يعني راه هذاك اللي كيعينوا الرئيس ديال المحكمه بحال مانداتير سبيسيال راه كيكون باقتراح من رئيس ديك المقاوله، من الشيف ديال ديك المقاوله. Cette option est possible lorsque les difficultés auxquelles fait face l'entreprise s'avèrent surmontables. يعني حتى ملي كيدير ديك ليتود ديالو وداك التحريات ديالو كيبان ليه بان هذه المشاكل في المتناول ونقدروا نصلحوها. Alors, le mandataire spécial, شنو الدور ديالو؟ Le mandataire spécial est chargé d'atténuer les difficultés pouvant nuire à la continuité de l'entreprise. يعني حنا قلنا هذوك لونتربريز اهم حاجه عندها داك لي سيت براسيف كونطابل، عندها خصها تكون عندها لا كونتينيتي دو ليكسبلوطاسيون، يعني ما توقفش. لان طبيعه الحال كاين مسائل اقتصاديه واجتماعيه محضه، لان كنهضروا مثلا يعني الشركه كتخدم الناس عندهم اسر، كتساهم في البي بي ناسيونال اكسيتيرا، شي ديجا هضرنا عليه في الفيديو الاول. الوغ هذا المونداتير هذا الوكيل الخاص الهدف ديالو هو التدليل ولا التخفيف من ديك الحده ديال دوك المشاكل، هذا هو ليسونسي اللي عنده. وهنا ils peuvent être social، يعني هذه المشاكل تقدر تكون مثلا كوم لو غونفلي كيكون بارفوا مثلا بين دوك الخدامه ولا اللي ما تخلصوش. وهنا ما كنقولوش ما تخلصوا، انما غير تعطل عليهم الخلاص، لان حنا ما وصلناش من نيفو ديال سيساسيون دو بايمون، وكيكون عندهم طبيعه الحال مع الماناجمنت ديالهم، يعني داك الكيسير الشركه. لو مانداتير سبيسيال est désigné pour une mission et une période déterminée. هنا الفرق ما بينهم على الكونسيلياتور، يعني هنا تيكون عنده واحد لا بيريود
وواحد المهمه محدده. نعطوا مثلا واحد ليكزومبل، عندنا واحد الشركه مثلا ديما مثلا تيديروا مثلا الاضراب، تيقول لهم لا راه خصكم تزيدوا لينا في الصالير، يعني شاك جور مثلا كيديروا واحد 2 زور على حساب الاضراب، على حساب يزيدوا لهم. هنا ملي كيأثر سلبا على داك الكونتينيتي ديكسبلوطاسيون، ودخلنا مثلا في هاد لا بروسيدور، هنا كاقتراح مثلا الشيف دونتربريز غالبا الشيف بيرسونيل تيكون يعني حتى في الحياه العامه تيكون الشيف بيرسونيل عنده كونفلي اصلا مع لي بيرسونيل. مي ابخو مثلا اتيتر ديكزومبل باش نفهموا، مثلا هذاك الشيف دونتربريز كيقول له ودي مثلا ودي عندي داك الكونطابل صراحه راه مزيان مع دوك الخدامه، راه يقدر يسمع منهم. الوغ هنا هذا لو كونطابل كي بروبوزيه مثلا الشيف دونتربريز، كيقول لو بريزيدون ديال التريبيونال راه هذا يقدر يخدم لينا كوم مونداتير سبيسيال، وكيكون المهمه ديالو مثلا كيقول له دي غير هذه القضيه دابا هاد الناس كيديروا لنا لي ضرب شاك جور 2 زور راه شويه مكلفه. هنا بريسك هاد السيد عنده واحد، يعني هنا غادي نشوفوها باغ لا سويت، يعني عنده مزيان مع دوك الناس، عنده لا نيغوسياسيون، يعني يقدر يتفاوض معاهم، يقدروا يسمعوا ليه. هنا شنو كنتلاقاو في فان دو كونت غادي نشوفوا هنا لو مونداتير سبيسيال ديزيني بور اون ميسيون بيريود ديتيرميني، يعني كتكون عنده واحد المده واحد المهمه، بحال دابا هادو كيديروا لي ضرب ليسونسيال غير يريح معاهم اطاب، يقول لهم عفاكم وبشويه مهم يوصل معاهم واحد الاتفاق على اساس ما يبقاوش يديروا داك لي ضرب. يعني هذه هي الميسيون ديالو، ان هذوك الناس يرجعوا يخدموا، ولا بيريود غادي يعطي واحد المده معينه اون كا دو شيك، يعني لا جاب الله هذاك المونداتير ما توفق. هنا كاين جوج حوايج، il doit بريزونتي اون اورجونس، يعني ملي تتبين ليه الامور ما تمشات كما يجب، اول حاجه خصو يقدم فورا واحد التقرير او تريبيونال كيقدموا رئيس المحكمه. هنا رئيس المحكمه غادي يتصرف، عنده 2 اوبسيون اللي هما ممكنه، سوا يدير لو مونداتا الموندات اي بروجي، سوا لو مونداتير اي ديستيتيي، يعني سوا يبان ليه بان من داك التقرير بان راه فعلا واخا كاين مشاكل، ولكن راه هذا يعني بدا هذاك المونداتير كيحلهم شويه، يعني كيخصو غير واحد شويه ديال الوقت. يعني هنا غادي نمشيو نديرو التمديد، نزيدو واحد لا بيريود، حيت هو عنده واحد لا بيريود بيان ديتيرميني. هنا عندنا الامكانيه بان بان لينا كاين قيل داك التقرير وكاينين مؤشرات بان غادي يوصلوا واحد الاتفاق، غنزيدو ليه التمديد. بان لينا داك السيد ما داير والو، هنا كنديرو نحبسو ولا نبدلو هذاك المونداتير ما خدامش لينا. هنا لو شيف دونتربريز دوا دون سون اكور، طبيعه الحال كيكون هذا التنسيق ما بين رئيس المحكمه مع الشيف دونتربريز على لا سيتياسيون. اش بان ليه، واش نزيدو لذاك السيد نديرو ليه تمديد ولا نبدلوه كاع بشي واحد اخر؟ هذا كونسيرنون في لوكا في المونداتير سبيسيال، يعني الوكيل الخاص. نمشيو في لوكا ديال لا كونسيلياسيون اللي هي مسطره ديال المصالحه، وكنهضروا كنعاودوا دائما اننا ما وصلناش لو نيفو ديال سيساسيون دو بايمون، يعني الناس مازال كتخلص غير كاينين دي ديفيكولتي. Selon l'article 561 de la loi 73/17, la procédure de la conciliation est ouverte à toute entreprise qui sans être en cessation de paie. sans être en cessation de paie. هادشي اللي قلنا، يعني ما وصلش لو نيفو باش تحبس البايمون اداء الدفع. هنا اول حاجه شنو خصو يكون عندنا يبروف اون ديفيكولتي ايكونوميك اي فينونسيير. هنا اول حاجه خص كما قلنا في القبل، يعني رئيس ديال المحكمه تيدير التحريات ديالو، ما كيقتصرش على داك التقرير اللي كيجيب ليه شيف لونتربريز، مي كيدير تحريات اخرى، كيستعان بالاكسبير ولا كما قلنا مؤسسات اخرين، هنا على اساس باش يتحقق بان فريمون كاينين دي ديفيكولتي، ولا يكون عندها دي زي بوزوان نو بوف تيتر كوفيرت با ان فينونسمون، يعني عندها شي حاجيات ولكن ما قدرش تغطيهم فقط بدوك الموارد المتوفره عندها. هنا ملي كيتحقق رئيس المحكمه بان فريمون هادشي هاد المسائل كاينين، هنا كندوزو باش نفتحوا هاد المسطره ديال لا كونسيلياتور. واول حاجه غادي نهضروا عليها، غادي نهضروا اشكون هما هاد الاطراف المصالحه، يعني كنهضروا لي بارتي ديال لا كونسيلياسيون. كاينين هما 3 ديال الاطراف، كاين لو شيف لونتربريز وكاين لو بريزيدون وكاين لو كونسيلياتور. غادي نشوفوا كل طرف اشنو اللي خصو يدير. نبداو بالشيف لونتربريز. في هذه المسطره ديال المصالحه اش خصو الشيف دونتربريز شنو خصو يدير؟ سي او شيف دو لونتربريز اي ا لوي سول كي appartient de solliciter une conciliation par une requête comportant à exposer sur la situation économique, financière et sociale de l'entreprise, les besoins de financement ainsi que les moyens d'y faire face. اول حاجه بالنسبه للشيف دونتربريز كطرف ديال المصالحه كيدير واحد لو، يعني كيقدم واحد العريضه ليسونسيال فيها، كيدير فيها واحد ليكسبوزي شامل على لا سيتياسيون كامله ديال لونتربريز. هذا واجب عليه، اول حاجه غادي يديرها بالنسبه للونتربريز. اشنو الدور بالنسبه للبريزيدون ديال التريبيونال، شنو خصو يدير؟
في هذا لو كا ديال المسطره ديال المصالحه لو بريزيدون دو تريبينال بو اوبتينير كومونيكاسيون بار تو موين بوسيبل، يعني كيستعمل جميع الوسائل الممكنه، ما كيقتصرش على رئيس الشيف دونتربريز دي رونسونيمون دو ناتور ا لوي دوني اون اكزاكت انفورماسيون. واخا كيدير هذاك لو روكيت ديال ديك ليكسبوزي مي ما كيقتصر عليها بوحدها، كيخصو كيقلب حتى يتاكد بان داكشي اللي جاب داك الشيف دونتربريز راه هو فريمون داكشي هو نيت اللي كاين، يعني واحد لي زانفورماسيون سو سون اكزاكت. الوغ اون فوا كيكون اكزاكت il peut charger un expert هنا غير باش يتحقق باردون il peut charger un expert d'établir un rapport sur la situation économique. هادشي كامل غير باش يعطي واحد لا سيتياسيون اكزاكت، وهادشي كامل لاش بغى يوصل باش يسمح بالمفتاح pour ouvre la procédure de conciliation، يعني باش يفتح هذه المسطره ديال المصالحه. وطبيعه الحال كيفاش كتفتح هذه المسطره ديال المصالحه؟ بتعيين واحد المصالح اللي هو كونسولياتور، ونفس الشيء كما شفنا في هذا اللي قبل، يعني خصو كيكون باقتراح من لو بريزيدون باقتراح من الشيف ديال لونتربريز. الوغ اون فوا درنا رئيس المحكمه عين الكونسيلياتور باقتراح ديال رئيس المحكمه، بعد ما تحقق بلا سيتياسيون ديال لونتربريز بها بان كاينه اون ديفيكولتي وما وصلش لو نيفو ديال سيساسيون دو بيمون، كنعاودو باش تعقلوا ليها. هنا كنشوفوا الدور ديال الكونسيلياتور. اشنو الدور ديال الكونسيلياتور؟ يعني المصالح، داك الشخص المصالح شنو الدور ديالو؟ Le législateur n'a pas défini le conciliateur et les conditions dont elle disposait. هنا المشرع خلى واحد الفراغ في هذه الشخصيه ديال الكونسيلياتور، يعني هذا الشخص اللي غادي يقود هذه المسطره ديال المصالحه ما عطاناش يعني سيغتان كونديسيون مثلا شروط ولا ديكسبيريونس تكون عنده. مي في لا رياليتي حنا تنهضروا على دي زونتربريز او موان كنقولوا خصو يكون عنده مثلا واحد التجربه او نيفو د لا جيستيون وحتى لا نيغوسياسيون، يعني كيكون عنده قادر على التفاوض مع دوك الاطراف الاخرى. لا ميسيون برينسيبال ديال هاد الكونسيلياتور شنو لاش بغى يوصل؟ يبدا بلانيير لي ديفيكولتي فينانسيير اي ايكونوميك. هنا بعدا غادي نعرفوا شنو هما المشاكل اللي كاينه بالخصوص عندنا. اون ريشيرشون لا كونكلوزيون دان اكور افيك لي كريونسي. هنا اللي كيكون عندنا الاشكال معاه هو دوك لي كريونسي، يعني الناس دوك لي بارتنير اللي كيتسالوا الفلوس، سوا لي بانك سوا لي فورنيسور لي زيتابليسمون دو كريدي اكسيتيرا. هنا لو ماندا دو كونسيلياتور هذا ماشي بحال الاول ديال المونداتير سبيسيال. هنا نو كيكون عنده واحد لا بيريود محدده في 3 موا، يعني خصو اما يتوفق في هاد 3 موا الا كان الامور غاديه مزيان نقدروا نديروا له رونوفلومون، ولكن اون سول فوا اسا دوموند. يعني هو هذا كونسيلياتور كيبان له بان كاين بوادر بان غادي يوصل لشي حل، يعني كيطلب باش يدير الرونوفلومون وكيدير الرونوفلومون ديال هذيك لا بيريود باش تزاد ليه. Le conciliateur, comme le chef d'entreprise, peut saisir le président du tribunal pour suspension provisoire des poursuites. هنا قال لك يمكن يعني في هذه المسطره ديال المصالحه كاينه لو شوا، سوا من عند تجي المبادره من عند الكونسيلياتور، سوا تجي من عند الشيف دونتربريز انه كيطلب رئيس المحكمه الا كان هناك امكانيه ديال التوقيف ديال ديك سيسبونسيون بروفيزوار دي بورسويت، يعني ديك متابعه الاجراءات القضائيه، يعني بحال شي واحد يتابعك ما خلصتي في الوقت ولا يفسخ معك شي عقد ولا يدير لك الحجز. هنا كتوقف دوك الاجالات كامل، يعني ديك المتابعات في حق ديك لونتربريز غير واحد لا بيريود حتى تديز هذيك الفتره ديال المصالحه اللي قلنا فيها 3 موا تقدر فيها الغونوفلومون مده واحده. مي هنا شنو اللي خصنا نركزوا عليه في هذا الباراغراف؟ يعني سوا الكونسيلياتور ولا لو شيف دونتربريز واحد فيهم كيطلبها الرئيس المحكمه. مي ابري شنو كيجي لو بريزيدون دو تريبينال ممكن pour rendre une ordonnance fixant la suspension pour une durée n'excédant pas le terme de la mission du conciliateur et après avoir recueilli l'avis des principaux créanciers. يعني رئيس المحكمة قبل ما يصدر هذا الأمر يعني بحال كنقولوا الوقف المؤقت ديال دوك الاجراءات ولا المتابعات في حق هاد لونتربريز داخله في هذه المسطره، شنو خصو يدير؟ اول حاجه خصو بعدا ياخذ لافي ديال دوك الناس اللي هما سيرتو اللي كيتسالوا بزاف، يعني لي برينسيبو كريونسي اللي كيتسالوا ديك المقاوله. الا عطاهم لافي وبناء على هذاك الطلب اللي تقدم به سواء الكونسيلياتور سواء الشيف دونتربريز، هذيك الساعه ممكن لو بريزيدون تريبينال كيصدر واحد الامر بان المقاوله الفلانيه راه غادي يتغيروا دوك لي شيونس. مثلا كنتي غادي تخلص مثلا في هذا لو موا نو غادي نزيدوا واحد 3 موا حتى تدوز هاد المسطره ديال المصالحه. هادشي بغينا
غادي نبقاو في هذه ديال لا سسبونسيون بروفيزوار دي بورسويت، يعني التوقيف ديال الاجراءات المتابعه في حق هذه المقاوله. هنا طبيعه الحال ملي كيطلبوا وكيصدر واحد الامر عن طريق رئيس المحكمه، يعني هنا غادي يكون عنده واحد التبعات ولا تاثيرات. هنا غادي نشوفوا كل واحد شنو التاثير عليه. يعني الا مشيتي حتى دخلنا في هذا تصدر هذا القرار، اشنو خص اللي بطبيعه الحال حنا قلنا خدينا الافي ديال لي كريونسي عطاو الموافقه. هنا نشوفوا شنو خصو يدار. بالنسبه لي بور لي كريونسي اشنو قال لك؟ suspend ou interdit toute action en justice de la part de tous les créanciers dont la créance a son origine antérieurement à la dette ordonnance. Paiement d'une dette par exemple ou la résolution d'un contrat pour défaut de paiement. يعني هنا une fois دار هذاك لوردونونس بان هاد لونتربريز توقفت في حق هذوك الاجراءات الاداريه مؤقتا حتى دوز هذه المسطره ديال المصالحه. الوغ بالنسبه لاي واحد كيتسال شي حاجه ما عندوش حق مازال يتابع هاد لونتربريز. بحال دابا مثلا تعيطلات عليه شي خلاص ولا كان شي فسخ ديال شي كونطرا، يعني ما غاديش يتابعوا القضاء. arrêter ou interdit toute mesure d'exécution de la part de ses créanciers tant que l'immeuble. هنا عاوتاني كنمنعوا الحجز على المنقولات ولا العمارات البنايات المعماريه باردون البنايات ولا يعني منقولات ولا البنايات، يعني ما يكونش عليهم الحجز داخل هذا الاجل ديال الفتره ديال المصالحه. arrêter les délais impartis à peine de l'échéance ou des résolutions des droits. هنا بحال دوك لي ليتر دي شونج ولا هذا كيكون عندهم الاجل مثلا دو بايمون، هنا حتى هما كيتوقفوا دوك الاجلات. هذا كونسيرنون لي كريونسي. غادي نشوفوا دابا بالنسبه للونتربريز اشنو هو التاثير ديال هاد لا سسبونسيون بروفيزوار بورسويت. بالنسبه للونتربريز كيكون عندها interdit de débiter de payer ou en tout ou partie une créance quelconque liée antérieurement à cette décision. يعني كيتمنع على داك لونتربريز انها تخلص شي دين سواء واحد القسط ديالو ولا كله اللي كان اصلا قبل من هذا لوردونس اللي صدر، يعني هذا القرار اللي صدر رئيس المحكمه. interdit le débiteur à faire un acte de disposition étranger à la gestion normale de l'entreprise. يعني ما خصوش يدير شي مثلا شي اكت شي حاجه اللي هي ما كتدخلش في داك النشاط الاعتيادي ديال لونتربريز، ما خصوش يدير شي اكت اللي هو ما دخلش يعني في التسيير. interdit au débiteur de consentir une hypothèse ou la notissement sans autorisation du président du tribunal. هنا عاوتاني بغينا نديرو شي هبه ولا شي رهن ولا شي حاجه ما يمكنش ديرها الا حتى تاخذ الاذن ديال رئيس المحكمه. notez bien ces interdictions ne s'appliquent aux créances résultant du contrat du travail. هنا كنهضروا كونطرا دو طرافاي كنهضروا على لي زوفري اصلا هادو ما كيشملهمش هاد لي زانتير. ما يمكنش نقول ليه لا راه عندنا مسطره مصالحه ما نخلصوك حتى دوز 3 مون. نو هادو غير معنيين. حنا كنهضروا غير على لي كريونسي لي بارتنير الاخرين سوا لي فورنيسور لي بنك اي وحدين تيتعاملوا طبيعه الحال مع لونتربريز. كتبقى لينا دابا لي زيفي دو لا كونسيلياسيون. يعني الا درت المسطره ديال المصالحه يعني شنو التاثيرات ولا شنو غادي يجي ابري. Lorsqu'un accord est conclu avec tous les créanciers, il est homologué par le président du tribunal et déposé au greffe. يعني ملي كيتوفق هذا المصالح وكيوصل لواحد كيدير واحد الاتفاق ما بين دوك لي كريونسي اللي كيتسالوا فلوس مع المقاوله، هنا تيسنوا على واحد المحضر تمايا وهنا كيصادق عليه حتى رئيس المحكمه وكيتحط في كتابه الضبط ديبوزي او غريف كتابه الضبط. سي ان اكور est conclu avec les principaux créanciers, le président du tribunal peut également l'homologuer et accorder aux débiteurs les délais de paiement prévus par les textes en vigueur pour les créanciers non inclus dans l'accord. هنا هاد الفقره شنو بغي نقولوا؟ يعني بارفوا مثلا حنا كنقتصروا غير على دوك لي برينسيپو كريونسي، يعني الناس اللي كيتسالوا بزاف كيتعاملوا بزاف مع الشركه. يوم فوا كنديروا معاهم واحد الاتفاق هنا راه يوم فوا كيسنوا داك المحضر كيصادق عليه حتى رئيس المحكمه، هذوك لي كريونسي حتى هما اللي كيسالوا غير واحد شي شويه ماشي بزاف حتى هما كيتخبروا بانهم فوالا راه هاد لونتربريز راه دخلت في واحد المسطره ديال المصالحه وراه ما غادي تخلصوا حتى لهاد لو ديلي تيل. دون سوكا لو كريونسي نون inclus dans l'accord، يعني حتى دوك اللي ما سناوش معنا داك الاتفاق حتى هما معنيين اي كونسيرني باغ لو نيفو ديلي دوف اونتي انفورمي. فقط غادي يتم اخبارهم بان فوالا راه هذا الاجل اللي درنا اللي اتفقنا عليه راه حتى الاجل الفلاني عاد باش غادي تخلصوا. لي كريونسي كي افي كونسونتي
dans le cadre d'une procédure de conciliation, un nouvel apport en trésorerie de l'entreprise sont payés par priorité avant toutes les autres créanciers. هنا هادو اللي كانوا سباقين ولا كانوا يعني شاملهم داك الاتفاق سناو فيه، يعني ضمنيا انهم يعني بحال يقدموا واحد المساعده لونتربريز الا جاب الله لونتربريز يعني تجاوزت هذه المرحله الصعبه ورجعت الامور مزيانه ومهم تحسنت الوضعيه ديالها الماليه. هنا كيكون هما عندهم لا بروبريتي باش هما الاولين يتخلصوا دوك الديون ديالهم بارابور دوك اللي اصلا ما كانوش موافقين ولا كاع ما سناوش اصلا في ذاك المحضر ديال الاتفاق. بقات لينا اخر حاجه في هذه الفقره اون كا d'inexécution des engagements résultant de l'accord. Le président du tribunal constate par ordonnance non susceptible d'aucun recours la résolution de l'accord ainsi que la déchéance de tout le délai de paiement accordé. Il renvoie l'affaire devant le tribunal. يعني في هذه الفقره شنو بغينا نقولوا؟ يعني في حاله دابا ماشي واحد في هذوك الاطراف اللي سناو على ذاك لاكور شي واحد فيهم ما التزمش، يعني ما بقاش ملتزم بذاك الاتفاق، اش كيوقع؟ رئيس المحكمه في ديك الساعات كيصدر واحد القرار غير قابل للطعن، يعني ما تقدرش تطعن فيه. هذوك الناس اللي ديجا سنه وما يمكنش يطعنوا في هذا القرار ديال رئيس المحكمه. والمهم في هذا القرار شنو يكون فيه؟ غيكون فيه فسخ داك الاتفاق اللي كان دار، وغيكون فيه دوك الاجال اللي كانوا تحدوا غيكون السقوط ديال دوك الاجالات كلهم ممنوحه. وطبيعه الحال الملف ما كيبقاش هنا، غادي يمشي مباشره غادي يرجع للتريبينال، وهنا التريبينال ما بقاش عندك لو شوا، غادي دوز سوا لا بروسيدور دو رودريسمون ولا لا ليكيداسيون جوديسيير، يعني سوا التسويه القضائيه ولا هنا التسويه القضائيه ولا التصفيه القضائيه. فوالا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ان شاء الله نتمنى تكونوا استفدتوا، وما تنسوش بارطاج الفيديو مع اصدقاء ديالكم. بون كوراج ا تو لو موند.